بون نسترحب سبيربر تلفزيون ديال زنا ذاكي غورنا غير العرشنا ثيالا غير سخمن لو كرون بكباشي اي بغي غاد تفهم دي ديتاي فير ان بتي ريزومي كي في لو باركور نسير كلي الحاجه غادي نتجا نعطل باش نوفر لي زانفورماسيون في عمي كي واحد الشونالي ومحمد كي يكون بكباشي وسميدي وين اسمي صغار ذاكي لا الغلطه ذاكي اسم قرناس ذاكي لا ريجون بوثي على سنتسبو الكباش دونك بريسك 50 دو سا لا تنادير بول الكباش il y a 5 ans de ça, تنادير في بول الكباش هاكي دونك وروفي غير اوكين تراس وروفي غير اوكين تراس في بول الكباش باسكو كنت يضحكون بلي عمك اللي كابيتان اللي كوموندو ومن بعد ناس سي با نورمال ميم ذوك نضيق وانكا يجوهد وانكا يخدم وستين راه بول الكباش هاكي دونك j'ai commencé à contacter des personnalités à faire des recherches sur le net غالي غد ديون ني غاس شكاع غاس لي نون لي كوردوني اللي هو محمد واحد شون كي يكوني بول الكباش ذاكي غورنا كتزوره على بول الكباش ابري نايد سقسي خصني نمشيو هذا كي قصر البخاري سنا دونك اللي زا كونتاكتي كان ناس داكي لا ان بكباشي ولاش بول الكباش ما الا مجاهد ديوسان سي لا ولايه طروا كرادي بكباشي ولاش بول الكباش ونسينا راه يونس سميت بول الكباش يمكن يدير الوقت نوري غير البالي باسكو اللي ثبت بلي بول الكباش قرويه وبول الكباش دونك كمل لي ريشيرش هضره الخضر بورقع ديال التليفون ناس سي عمي الشاهد الا كرادي بارمي لي بروميي يكشمن ثورة الباركورين جو في ريدوير ابري نحكوها نشوف فيها ابري هضره بورقعه حكي غاسد في لاز تحكو في عمي يعني اذا قلنا نسي قعدا ناس الى دي باليسترو ابري زبربا انك ولاش انك بول الكباش هاكي واكزيستارا انك والسين غير بول الكباش ابري لا فان لابيلني انك يعني ذا يموت عمي ناس عمي يموت ذي قصر بخاري جيوت انت درت اسمي السبت عزيز بريسيزيمون ذي طيبه منطقه كي انك عمك بكباشي ذي سمي سوا غلطان ناس وليدين كاين الوقت ناس دميغاره Après, j'ai trouvé dans un livre de Moustapha Ben Ammar qui était présent avec eux de la Wilaya 6, Moustapha Ben Ammar, et le commissaire politique surnommé Bekbashi. Après, on va باش نوفر لا فوتو ابري دينا تيقنع بلي عمي بكباشي فيها لا خدمه لي ريشيرش بكباشي وفار دي زارتيكل لي جورنو ما فغا ما بريان تصورهم لي زارتيكل لي جورنو لا نوفيل ريبوبليك دي زارتيكل اللي تكتبن دي زيكريفان اي تو هاك الميموريا دي زيد ابري تنادي في لا ولايه سي دافع دي سورس ابري سميو سليغس بلي علي ملاحي اللي تي ديالنا لو بروميي كي انستوري la wilaya 6 نتي انستورين افون لو كونغري لا سومان ديجا اللي يفغ لي الحوار لا wilaya 6 دونك جي شيرشي ا تروفي سون نيميرو effectivement فغ نيميرو ينسى ولا دي تليفون ناس كاين لا فامين بكباشي انك دوبوي 20 طون كاين الا كنت نادير دوبوي 20 طون لا تنادير لا فامين بكباشي اني داسكو تمطوطيز مازاليت ناس مالوريزمون يموت سيليباتير ابري نبدا لي كونتاكت نروح لغور السخام اسنر يعني تجميل تمقرنت يعني يرين غدا مثلا ابري 60 سنه تجميل تمقرنت وي غني عاونكم مره لان العباد المديه لان العباد يوزلن نوذان قمضيق اماكن ديال ميثسن حملنت دي مديه حملنت بارتو الزاعم ذاكي تقوتي على والسن راه باسكو بالك وري خدمه راه ذاكي يروح زيك انت راني انت دي 1954 parmi les premiers parce que ضحكوا ثورة ما فغا ضحكوا في الباركورين سوس واش ميقولوا انت اللي ني لو 15 افريل 1920 اللي تدرت حاجه يقول راه دي تجد سي الجهه كي نتجدها العرش نثي على انت تبع عرسات عجيبه قدوات الشايب ومن بعد العرشيس مشطوح هذا الشايب قدوات حفيشي بالعرشيس ابري انت
اسمي يمغور هكا كردي الميزيريا كردي المحنه يمغور يروح يبغى يروح على فرنسا لي زاني 40 لي زاني 46 ابري لا غير مونديال il voulait partir en France donc il est parti en France comme un convoyeur qui veut dire il يخدم 6 mois pour payer ses frais de voyage effectivement يخدم 6 mois après كياس la France la liberté de vivre comme un étranger comme un زريعه مي يبدا لي يخدم لو طون ليبريس اللي يخدم كون فوندور دي جورنو ياخذ دي ميتيجان هذا يكشم دي لا بوليتيك يتقنعن دي 1948 يسلاس دونك يكشم دي لو بي بي ا اسمي لي جورنو يكشم دي لو بي بي ا يبدا لي تنشط لا يفرق دي تراك دي جون étudiants et des jeunes intellectuels باش يعلقن باش سونزيبيليزين لي جون ابري en 1948 يسلاس القضيه لا بالستين دونك يبدا يتنادي يفهم ذا شو يلان ديال لا بالستين ذا شو en 1950 il voulait se rendre en Palestine pour combattre يوضل مثل لا ليبي لا été refoulé c'est la Libye لا été refoulé vers la Tunisie وفان اون بوصول ميليتير وين تغا الحبس 6 mois دينا وسمي ديفاو يسعر يدري من سوا شريو على فرنسا دونك يشكاع غير لو بي بي ان لو ام تي ال دي لو شونجمون يقول لنا البي بي يوغا لو ام تي ال دي يشكاع ورسون باش يشكاع ورسون باش يشكاعني يدري من هذو على فرنسا وسمي قوال غير فرنسا اكوز دو سون ميليتونتيزم هكذا خديميس لا بوليتيك اللي تيرو شيرشي اوبليجي ديو على الجزائر وسمي ديو على الجزائر الا اون كونتاكت يطفلو يكمل خديميس ديال البي بي افيك قنوش افيك حبي علي قال حبي علي يقلان ديال البي بي اوسي زواره الا لا دي تروحوا نتا ذو عمران ذا علي ملاح محمد بوقرة un certain commandant سي حميمي جو بونس il existe في كان يدلي نواقي غلا فامين ساخا من حبي عليه سا ميزون بيرسونيل لان نخدم من دي ريونيون ديالنا راس نشيطون كوم بي بي اي ميم كي دابري اين يدي حكى عمر ملاح نشكر تصويني غندي فكا علي ملاح اللي تيا بويره الجواي نعيم بسام نابير غبالو كومونس ان اونسينيون صغار يدينا دونك اذا دام واحد شون علي ومحمد كي كوني بكباشي الا يتنشيط الا لا ميسيون هي سي سونسيبيليزي لي جون دونك يملا نساد علي ملاح وغالد الحباب ابري بدا نخدم كان بور سونسيبيليزي لي جون باش نتفاهمن باللي وضد الوقت الكفاح المسلح الى قتوره غندم السلاح نشوفوا فرنسا دونك الوقت الني بدا نكشف من 1954 parmi les premiers si n'est pas le premier كشف من ديوان الكفاح على ريجون البوثي على en 1955 il a attaqué des jupes françaises نسد حبي عليه لون لان ورفاعي وثبت غير اسمهون الا يسحبي عليه دي ثم قوط ils ont attaqué des jupes les français des غمضيق اسمي ستامغوت des Djurjara bien sûr. Après en 1955 il a exécuté un traître qui travaillait avec les Français, le colonialisme. Il l'a abattu. Donc, les Français ont l'un d'eux, sur le nom ailleurs, les Français sont l'orlade parce que l'un c'est des politiciens. Le traître alors qu'il était واحد شونيت ينغان. Après, وسمي فاقن بلي واحد شونيت ينغان وغادي تشوفي شي اللي تيرو شيرشي. Donc il يروح avec le premier groupe qui est sorti de la wilaya 3 كشمن غير باليسترو دونك يعني لان ديال التيمونياج المحز بربر الذي نبدا التاريخ لي نون لنا يلا عمران سيرنومي بوقرو محمد بوقرا عليوي محمد موحد شون كي كوني بكباشي الا العياشي الا الكولونيل علي مسي شريف علي ملاح الموموني مازال ولاش الكونغري لا سوما مازال لان سي دي منطقه سي دي زون يوضن غير زبربر ذينا يدربن ذي زبربر لان تكوبين لي كابل تليفونيك اللي غطلن تيقن طيار ذا دام واحد يدرب ذينا الى امبوزي افيك
الدهاء العسكري كاين tellement il était très intelligent et très rusé dans la gestion militaire et الحوايج هاكي. Donc دينا يمبوزي مانيس comme déjà les palestro il était comme officier باش ديني exactement c'est quoi son grade دينا je ne savais pas باش نرنو نقاس mais déjà les palestro il était officier. Après de la fin 55 début 56 طفن افريد sur le commandement علي ملاح يقول لنا شاف نسن فغن غير فيلاج مزوارو سي بوقعودن شمن غير بوقعودن دينا يبدا لا تنشيطن لا تنشيطن لا تقني باسكو دينا الا ولاش الثوره ورعاد تيوا الثوره العباد والسنار هذا شو تلافالان والسيوري وزاره هذا شو تلافالان لا نزران باللي لا لحون غير الموت روح اللعيبه هذه روح نهار دينا لا نروح نزران باللي ودتو غالنا علي ملاح محمد بوقرا اللعيبه هذه يسبل انتر واحد نسن يجي ديال حونس فير نسنا كنا كافحين شمن ديكران نتا درت مزوالوت بوقعودن فدا لا نشط نسينا تبدا البيعه بدا لا تنزنوزول غالي ندير لي زومبيسكاد داتاس تايقيو 1956 لي زومبيسكاد داتاس يوض نغرد الشميه ابري يافي موجر باسكي دو بريسيزي غير لي دات يشورك بارمي مشى رديني ظل المعركه اون فرونسي لي باتاي باسكو بارمي لي باتاي يجيك شورك انت لو كولونيل علي ملاح سور لو كوموندمون علي ملاح كي تي لو شيف انت il était un politique donc استرغن 16 fermes du colon اللي نزدان ديك المعمرين الروميين comme réponse à l'opération de l'avion qui a été kidnappé des 5 chefs historiques après le congrès de la Soumam, Ali Mellah il était nommé comme colonel la Wilaya 6. D'après les informations que j'ai reçues, ces médias Qasr al-Bukhari, le Bekbashi était nommé comme capitaine commissaire politique après le congrès de la Souma sous le commandement d'Ali Mellah. Ali Mellah qui était colonel de la Wilaya 6. Après, à cause des problèmes qu'il y avait entre la Wilaya 6 et la Wilaya 4, Ali Mellah il a créé une cellule politico-administrative, la première au niveau national du FLN, qui commandait Bekbashi, كلف بكباشي أكنت الطف. الخلية السياسية الإدارية الأولى تم زواروت بكباشي تطفن يقلان دي الحدود لا ولاية 4 لا ولاية 6 أكوز لي بروبليم يقلان لي ميساليست أكوز لي كوتيزاسيون أكوز باش يستخدم دينا الثورة باش يستخدم ابري يقيم دينا يقال معروف في الكوموندو بكباشي وسمي قلا واحد شهون دينا يقال معروف في الكوموندو بكباشي وسمي قلا يطفلا سيلول بوليتيكو ادمينستراتيف اللي يسركريتي د العباد انتيليكتويال اللي يسركريتي د ان انسينيون ان ديريكتور ديكول ريكريتي دا طاس مدن نحمل مدن المره دينا الا دار كازي الا ذا حقي الا ماشي يوني قنع الثوره ديوني يسبلن ترويحتيس جوسكو 4 فيفري 1957 نبدا يتوزنز يتوبيع الى البخار دان سيرتان محي الدين دي الطيبه لان البخار عنوتني الزنزن باللي دينا الا باسكو انسيديو غالي لا باتو ان جوندارم ان تريتر ما يغالب قيمن دو خامني qui était un refuge le refuge en Coran la cellule politico-administrative il se trouvait à Oumjili à 10 km de Qasr al-Bukhari الفيرما نكرا لا فامي سميتو مجلي اسنا تجميل تم قرات ما الا زرنا ريبورتاج اللي باسكو ولا ني حملن بكباشين وذا الفلاس حملن تم 100 سن اسمن تم 100 سن لا فامي بن عامر ديوم جليل نسن لا فيرماكي ابري انت يغلي قمضي قسمي الطيبه هذه سبت عزيز يلا ذوك وخام انت 7 يمجوهات 7 يمجوهات توزن زني وضمت لي زافيون تالمون il était très recherché يتاجي مسم دعمر ملاح مسم كولونيل علي ملاح يرحم ربي تيدينا il était très recherché دينا اكوز الخدام يخدم يسحر بوكو الى بكباشي تري ريشيرشي
دايور مغارن دا سليمان اكو جدي حموش اكو فافاسن الكولونيل علي ملاح لان جميع ديال الحبس البرواقيه لان جميع ديال الحبس البرواقيه الا ورفعي دار فلاس من الدموح اكو علي ملاح دونك نياك توزنزل وسانت لي زافيون تالمون باش لا يشابي بوكو دو فوا كي نضحكو ندينا il était très rusé صغور ربي il était intelligent الا وعرسني فرنسا مليحه كنا طفل دونك سيت فوا وسميتو يوضن تبومباردين ديريكت اخا وين يدي حكام يزرى كلش انك لا تبومباردين ميم لي زانيمو يقلنا داخل الوخا مني الا افيك سون سكريتير كي سابلي رقيق حناشي الا سيرتان واحد ديري دي زيو بلو يروح يسوسي با لي سترو بارمي لي برومي كيف الا بمحي الدين الا يونس ميس عبد العزيز محي الدين اكي نتا غيدفع في بوخان يموت ثاني يرحم ربي الشهداء غير كلي نغانت لي زافيون دا محاكي اللي ساعه عاوديو الا يسي دو فوير هذيك الشمس صقيد درارني لا درار يفرغ نظرو دونك اللي تي ديكوفير نتا الا يبغى يبروفيتي لو طون لافيوني الدوار نتا غادي يفاسو عاودي هذيك الشمار كان توجور كني مالوريزمون نغامتي دو قبل هذيك الشم غير سنتاسو عاودي ويس ابري يموت لينا الشهيد ينطل لينا و 1959 غندي مغار نسي الحبس كملا النضال الانسان كملا الخدمه اللي خامن الثوره خدمه الميد الاستقلال ضد سليمان يفهم الخيضه مش بلياني ذا ينطل كماس وكل شيء وانتي تورا تلاقي ينطل دي عجيبه دي كايد مارتير غادي مخبرت من الشهداء لا يرحم ربي يرحم ربك ويدخل مني دس بهذا درنا الحاجه اسمي قال دي تروحوا ايوا اسمي قال دي تروحوا اسمي يجعل البلاد في غنوات مثل سي الحبس يساد دان دي زوفيسيي باسكو تين دي حكام لا غالب وزميري راه صاد هضره ساكي عمتي ولاد نتات تناكي لا قرادي الى يشعلك ديت له سواق ندرسو في اللان غير داخل بخام كان يتكس باش تفهم الكومباني سافيك لو كوستيم باسكو il était un politique نتا il était plus politique دونك لا ديرنيير فوا ام علي ملاح ام نتا وسمي فرنسي باليسترو كان شقعند باللي باين وردتو لنا دابري ميسنا علي ملاح لينا سي لا فامي سي لا ديرنيير فوا داين واحد في لا ميسيون طبعا كيفاش غادي نراو ولا نكارو لو جروب كي leur mission était de mourir pour l'Algérie. Il fait une mire, il fait une mire, il fait une mire, il fait une mire,